السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم معنا. اليوم غنصايبوا شباكيه. المهم هنايا عندنا ال force. انا درت 5 كيلو ديال ال force. العطريه ديالي شديتها، خلطتها كامله، طحنتها، نقولها وحبه حلاوة والنافع والقرفه وبسيبيسه. ما عليناش، دابا غادي نشدو العطريه. نعم سيدي، غادي نلوحو هنا العطريه اللي بغينا ما بغينا. هانتوما الاخوان، ها هو العطريه كاملة ياك. غادي ناخذ شوية الملحة، نديرو شوية الملحة ياك. من بعد ان شاء الله غادي نخلطو هاد العطريه باش شي يدخل شي. ارى لي ديك العطيره، زيدني العطريه. واخا ما عندناش بانيو لقينا هاد الطاوه دي ما تقدناش. هاكا هي العطريه، زعما لنا حنايا. شوف شحال. لا خويا سير، ها حنا زدنا العطريه عاوتاني. النسمه كتجي زوينة. النسمه وبسمه. منها الناس تعلم اللي بغات تصايب شباكيه. تعلم منها. دابا درت العطرية. باش يعرفوا الناس مورا déjà راه كانت خدمتو الشباكيه. المهم بالنسبة للعطريه كديروا حبه حلاوة والنافع والقرفه، يعني ديما القرفه اقل من حبه حلاوة والنافع، وحبه حلاوة والنافع يكونوا قد قد. القرفه تكون ناقصه حتى شي مجهده شوية. يلا سي مراد، ملي درتي العطريه؟ هنايا ذوبنا زبيده، ذوبنا زبيده وشوية الزعفران وشوية الزيت، ذوبناهم تمايا كما كتعرفوا. درنا شوية الخل عاوتاني، ها الخل درنا شوية، ها هو الخل، هذه هذه صافي. دابا غادي نشربوا مواد الزيت هذا، تقريبا فرطانه من هنايا. المهم ها هي الشباكيه كما كتشوفوا، غنخوي الزيت اللي محتاج انا على حساب الطحين. اللي خصو شي معلومة بالنسبة les femmes، اللي خاصها شي معلومة ادخل عندي privé، راه غادي نقول لك شنو كاين، شحال بغيتي ديري ديال الطحين غنقول لك شحال ديري باش تطلع لك الشباكيه رطبه. راه الشباكيه ماشي هو الخل هو اللي كيرطبها، باش تكون بالك. راه عرفتي تتعامل في الزيت وفي الماء، راه هو اللي راه هو الشباكيه. هذا راه الشباكيه ديال الرجالة ماشي ديال العيالات، نكونوا واقعيين. بسم الله بسم الله بسم الله، توكلنا على الله، اللهم بارك وزد في ذلك. هذه الطريقة ديال التسفاف، سميتها التسفاف، هذه تسف العجينة. انت ما حدك تتسفو على حساب العجينة وكتزيد شي شوية الماء، الزيت والماء، الزيت كتعطيه العبار في الاول كتهنى منه. دابا كانت شي حاجة راه نخدمها بالماء، والشباكيه خصك تذوقها عاد تحكم عليها، فهمتيني؟ والناس اللي غيذوقوها ما نعاود لكمش. صافي هذه كتسمى كتسفف العجينة، فهمتي؟ كتصرف الزيت والعطريه. ها انت فهمتيني؟ ها انتم نعم السيد. تبارك الله على السي مراد، راك خدام عاجبنا. الله يبارك فيك خوتي. الشباكيه راه هي الدليك، خصك تعطيها الدليك مزيان، عطيتها الدليك مزيان راه تطلع زوينة. وبالنسبة للناس اللي كيقول لك علاش ما درتيش فيها اللوز وهذا الشيء، اللوز ملي كديرو راك اصلا ما كتستافدش منه، راه كيتحرك في الزيت. هذا هو اللي بغيت نقول لك. حتى تسالي وشد اللوز مقرمل، دقو في المهراز ورشو عليها من فوق، هو وجه جلال، وديك الساعة دردر عليها اللي بغيتي باش تستافد من اللوز. انت عندك هذوك اليدين، هادي الدليك. شنو كدير لنا دابا سي مراد؟ انت خير، كلشي عارفين شنو نديرو. انت نوريك، انت شوف كتزومي لي على يديك. انت هما 6 الشرطات هنا، غنشد جوج غنحطهم فوق جوج، غنعاود نحطهم فوق جوج وغنحل. انت شتيها ساهله، بغيتي دير 5 دير 5. انت كتشد جوج فوق جوج فوق جوج، ساهله. انا ما كنخدمش انا بالماكينه ديال عاشور، كنخدمها بيديا. شراط وتشبك، صق رط طن. ها انت شتيها كي دايرة السي نبيل؟ شتيها كي مورده ولا؟ شتيها خاص الناس يشوفوا انا راه عاجبك. جوج فوق جوج فوق جوج، حل يدك ما تخافش. نزيد عاوتاني، ها انتم شوية جوج نحطهم فوق جوج، نعاود نشد جوج نحطهم فوق جوج، حل بشوية ونتبع ديك التحتاني ونلصقو باش ما يتحلش المخدة. كاين ولا ما كاينش؟ الجرار حنا نديروه بشوية، قارب ليا هنا العجين. ها انت نقدر ندير 1 2 3 4. 5 6 وقطع. فهمتي نبيل؟ 1 2 3 4 5 6 كنقطعو. كاين اللي كيدير 5، ولكن انا كتعجبني الورقة ديال الورده ديال 6. فهمتيني؟ انا تنديرها بالزربه، تنكون داير بحسابي انا. تنعاود ندير هكا، تنعاود نشدها، تندير 2 فوق 2، احل اجمع اشد. ها انت عاوتاني هوك الرط طن حل، الله يدير الخير. دير شي وحيده بالعرض البطيء. بالعرض البطيء. ها هما جويجات فوق جويجات، ياك؟ ها هما جويجات فوق جويجات. زيد حل شوية وطلع هذيك الصغير الصغير طق. ما كاينش شي حاجة اللي صعيبة نتوما، الله يهديكم. ها انت الله يعطيك الصحة وصافي. صافي اخويا، ولا نزيدوهم؟ انا كنصايب الشباكيه اخواتي اخواني هنا في السناك. ها انتم نعم سيدي، ها انتم نعم سيدي، ها انتم نعم سيدي. ها هو عمو صاحبي، قربتي تسالي. انتم الاخوان، انا تنزرب في التشراط. انا نوريكم دابا بالنسبة للناس اللي بغات دير، تقدر دير 1 2 3 4 5، تقدر تضرب. واللي بغى 6 الشرطات يدير 1 2 3 4 5 6 يضرب. هذه ديال 5، ها هي ديال 5، كتخشي هكا تجي هكا ديال 5. ولكن انا كنخدم ديال 6 حيت كتعجبني في الورده. ها انتم شوفوا الورده ديال، ها الورده ديال 5، ها الورده ديال 6. وانتم تختاروا اللي بغيتو وتهلاو في راسكم. تلاقاو في فيديو جديد. الشباكيه ديالكم ها هي كتستف في امان الله وحفظه. بصحتكم. سطيلات رامبوكس، ها انتم سطيلات مصور فيهم انايا. ها جليجلان، ها هو، ها شوف. ها نعم سيدي، انا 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 شكون هو؟ عمو، عمو هو الناضيني. باقيها تقليد.